صباح الخير. صباح النور. اليوم بدنا نبلش chapter 23 اللي هو testing conventional software applications. تمام. الإشي الرئيسي فيه مفهومين أساسيات بحكي لكم إياها من هسه، اللي هم black box testing و white box testing. منيح. هلا من ضمن ال white box testing إشي اسمه basis path testing. بس هذول الثلاث أشياء الرئيسية، white box و black box، هذول قسمين. تحت ال white box بيجي اسمه basis path testing. على أي حال، this chapter starts، يعني خلينا نقول من افرض انك انت بتشتغل في ال test center، ما لكش دخل في ال development، وشو هن الاجراءات وشو هن ال steps اللي بنعملهم مشان نطلع software that's thoroughly tested. فببدا لك بحكي هون هيو: Testing presents an interesting dilemma for software engineers who, by their nature, are constructive people. Testing requires that the developer discard preconceived notions of correctness of software just developed and then work hard to design test cases that break the software. يعني أهم إشي في ال testing إنك أنت بيكون هدفك مختلف. لما تكون أنت تكتب كود أنت قاعد بتبني، لما يكون تعمل testing أنت قاعد بتحاول تكسر. Do you agree؟ بس. صح. طيب الآن هاي الشغلة it develops a kind of conflict between software engineers and testers. Software engineers that develop software and those who try to break the software. Sometimes it generates a conflict. ال conflict هذا is in fact essential، ضروري and beneficial، ومهم من أجل إن إحنا نحصل على good software. خلينا نبدأ بهاي اللي عودنا عليها الكتاب أو اللي كاتبه الزرقاء هاي. بقول لك what is it؟ شو هو يعني اللي بنحكي عنه؟ Once source code has been generated, software must be tested to uncover and correct as many errors as possible before delivery to the customer. مفهوم. Your goal is to design a series of test cases. انت يعني المسؤولين عن ال testing بدهم يكون عندهم test cases. شو بيسوي هدول؟ That have a high likelihood of finding errors. Test cases مهمات في مواقع ومفاصل مهمة بال software، اللي إذا نجحن معناها ال software بيشتغل، وإذا فشلن معناها روح صلح. That's point number one. شو يعني طيب likelihood of finding error? That's where software testing techniques enter to the picture. These techniques provide a systematic guidance for designing tests that أولاً exercise the internal logic and interfaces of every software component. لما أقول internal معناها white box، معناها code، معناها if statements و condition، هاي internal. اثنين، exercise the input and output domains of the program to uncover errors in the program function, behavior and so on. أو تنظر له نظرة external خارجية، بتصير بس تطلع على ال functions وعلى ال response تبع ال software. هذا بلخص ال chapter كله. اثنين، who does it? During early stages of testing, a software engineer performs all tests. However, as a testing process progresses, testing specialists may become involved. نقطة مهمة هاي، وحكيت لكم إياها برضو المرة اللي فاتت. مين اللي بيعمل ال testing؟ Unit testing؟ أنت. انو اللي بيعمل ال debugging؟ انت. على جهاز مين؟ على جهازك. وهياته بقول لك during early stages of testing انت اللي بتعمل test. مزبوط، فيش حدا في الدنيا بكتب كود فيش فيه errors، فبتعمل testing مشان على الاقل تضمن انه minimally functional. اثنين، ثلاثة، why is it important? Reviews and other SQI activities can and do uncover errors, but they are not sufficient. ال reviews اللي بتعملهم بالاول وال SQA activities they uncover errors بس مش كافي. ليش؟ لانه every time، هي اقرا معي، every time the program is executed the customer tests it. يعني كل مرة انت بتشغل البرنامج هي عبارة عن test انت عامله، اللي هو شغل بدك تشتغله، هذا هو ال test تبعك. تمام؟ طيب، therefore you have to execute the program before it gets to the customer with the specific intent of finding and removing error. مفهوم. To find the highest possible number of errors, tests must be conducted systematically and test cases must be designed using disciplined techniques. هاي الجملة الأخيرة كثير مهمة. ال test cases اللي بتعملهم مشان تفحص وتتأكد إنه ال software شغال 100% لازم يكونوا مبنيات على أساس علمي وليس يعني عشوائي. أعطيكم example، أسألكم هالسؤال. إذا أنت بتكتب برنامج factorial هسه عن جد أنتوا لأنك برنامج factorial كتبته وعملته وعملت فيه وطلعت bugs. إذا أنت كتبت برنامج ال factorial، أول إشي شو بتساوي مشان تفحصه؟ بعمل run. okay. بعمل run بدخل input، بشوف ايش راح يعطيني ال output لهذا ال input. بتدخلي ايش input؟ يعني افرضي انت كتبتي هسه، اول شيء بتدخلي شو؟ اول رقم انت من عندك، يعني انت how do you do it؟ دخل أي رقم عشوائي، ممكن أدخل 5، ممكن أدخل 5. قديش لازم ارجع؟ مش عارفة فكرة. 120. 5. okay. لازم ارجع 120. طب اذا ال5 مشت؟ المفروض أجرب أكثر من input. حدا تاني يتدخل. زي شو اكثر من input؟ يعني قصدك دخل character عليه؟ ممكن، بس يعني انا هلا بسأل، لما انت تيجي تفحص البرنامج factorial، سالتها قالت لي انا بدخل رقم 5، اذا اعطاني 120 معناها شغال، وانا بقول صح. طيب هل بتدخل الرقم 6 بتشوف انه بيطلع لك مثلا 720؟ لا. طب الرقم 9؟ ممكن أدخل أرقام كبيرة مثلا. زي شو؟ مليون. مليون بزبطش، بيطلعش ولا على super computer ما بطلع. آه. الباقي شو؟ وينكم؟ إنه بندخل أرقام نكون إحنا عارفين أجوبتها، الناتج إيش رح يكون. حلو حلو، مزبوط. ما حكينا 5 و6، ايش كمان؟ سالب. حلو، شو لازم يعطي على السالب؟ لازم يعطي زي error أو exception. برافو عليك، لازم يعطي error. طبعا هذا بتكونيش كاتبتي انت انه if the number is less than zero اعطي message انه error، فبتروحي بتكتبي غيره. هاي نقطة ثانية مهمة اللي قال W، نقطة مهمة غيره. بس خلاص هسه هيك برنامجك بتسلمني اياه. اذا بتقولوا اه قولوا لي اه. هلا انا بعمل معك discussion مشان انت تحرك مخك تتفاعل معي بالمادة، مش مشان نضلنا نقرا. يلا اشوف اي additional point للي حكيناه، اللي حكيناه كله صح. يلا طيب، اللي بيسلموا في هاي المرحلة يرفع ايده. فحصنا الخمسة والستة اشتغلن، فحصنا السالب كان يروح، فحصنا ال W كان يروح، ايش ضايل؟ في عندك ال zero factorial لازم يطلع واحد. Thank هاي you very much, thank you very much. ال zero لازم يطلع واحد، مش انت بتيجي تقعد تضرب ب zero بيطلع zero، ممنوع يطلع zero. ال factorial ال zero واحد. ليش؟ بعرفش، هسه تقولوا ليش، ليش؟ مش انا اللي حددت، تبعين الرياضيات قالوا factorial zero واحد، ليش؟ بعرفش. صح. ضايل اخرى شغله. ال fraction إنه يكون كسر. انه بدنا نشوف انه الرقم integer ولا لا. ممتاز، هاي انا ما كنتش افكر فيها لحد هسه، صح. او ان نعمل casting للرقم as integer قبل ما نفوته، بصير برضه، صح؟ نعمل له casting as integer، مثلا دخلت 1.5 يعملها 1. في كمان مش حكى هو zero، ال zero هذا الطرف الشمال، طب الطرف اليمين؟ امم any ideas؟ مش فاهمة كيف. انا اعطيتك clue اللي حكاه زميلك قبل شوي، قال zero، نفحص ال zero انه factorial ال zero 1، هذا ضروري جدا، يعني لما ما نعملش بتكون you missed a test case. طب والطرف اليمين الحد الاعلى شو؟ ممكن 20. ليش 20 مش 15؟ ليش مش 19؟ ليش مش 30؟ حسب الجهاز. ايوه حسب ماله. بيقدر يعمل لل20 لل15. طب واذا عمل، يعني انت بدك تفحص، بدك تشوف شو هو ال limit الاعلى تبعه ولا لا؟ اه مظبوط. حسب شو طيب هذا بتحدد؟ حسب حسب اللي الناتج بإيش بده ينحط ال variable تبعه. حلو، هاي واحد، حسب الناتج ايش بده ينحط بال variable تبعه، فانت شو بتحطه؟ يعني شيء كبير مش integer. اللي هو شو؟ يكون اللي هو شو يعني، شو بالكود ايش بنحط؟ احنا بدناش كسور مش double، فممكن double. يعني لا double long مليح. long. Long integer، long integer، تمام. بعطيني اكبر value ممكن الى هذا الجهاز long integer. طيب بعد ال long integer ما يخلص بصير يعطيك سالب overflow، بصير يعطيك ارقام بالسالب، صح؟ هلا ليش بحكي لك انا هذا الحكي؟ لانه ال test cases دائما you must have a test case for the lower edge, for the higher edge. وشرحت لكم اياه هذا قبل، واسمه boundary values. Boundary values، الحدود، برضه حلو. هلا انا هذا اللي حكيت لكم اياه، هدول ال test cases كلياتهم والحالات اللي حكيتهم كلهن هدول ضروريات، وبدون هن يعني انت عندك شيء ناقص. ماشي، حلو. طيب اذا انت حطيت factorial الخمسه وزبط، و factorial السته زبط، احط test case ل factorial السبعه؟ ما في داعي. حلو. ل factorial الثمانيه؟ برضه ما في داعي، يعني شوي شوي يصير يكبر، مثلا زي ال 15 حكينا عنه. دكتور منهم قلال، يعني بنقدر نعملهم كلهم. نعم. ليش لا؟ منهم قلال، عددهم محدود، نعملهم كلهم، ليش لا؟ بدك تعملهم كلهم كيف؟ بدك تعمل مثلا 20 test case؟ مشان تفحص ال factorial الواحد والاثنين والثلاث والاربعة والخمسة والستة اه احسن والسبعة ما يطلع والثمانية. مشكلة وبعدين طيب هذا عشان باخذ هون وقت، ما هو هذا باخذ وقت وباخذ resource، في واحد زلمة شغال قاعد بدخل فيها. هذا هو اللي بدي اوصل له، انه ما تحط redundant test cases. شو يعني redundant؟ يعني مكررة، ما انت كرر. عملت زيها، عملت زيها خلاص. يعني لما فحصت الخمسة سدت عن الأربعة وعن الستة وعن السبعة وعن الثمانية وعن التسعة وعن كل هدول. وين بركز؟ بركز على الحف الشمال وعلى الحف اليمين. الحف الشمال اللي هي الصفر والسالب، والحف اليمين اللي هو وين بخلص عندك ال long integer بصير يعطي overflow. فانت برنامجك بده يكون محدد انه الرقم لازم يكون less than رقم معين. ولو انه معنا وقت هسه بعملكم اياه قدامكم، بتشوف انت وين بصير يعمل break، بخرب خلص، بصير يعطي values بال negative ال output. ليه؟ لانه بصير overflow. مش احنا عندنا اخر bit هي ال sign bit، اللي بصير ال sign bit واحد بقلب بصير ب negative الرقم. ممتاز. What is the point يا أستاذ؟ The point is the following: do not put redundant test cases. فلذلك عشان هيك قال لك هون to find the highest possible number of errors, tests must be conducted systematically، بشكل منظم، and test cases must be designed using disciplined techniques. يعني إذا حطيت واحدة زيادة أنت ضيعت وقت الزلمة ووقت الشركة ووقت في ال testing زيادة مشان نفحص الاثنين والثلاث والأربعة. هلا هو قال لي عبد الحافظ بيقول لي إنه يعني بجوز لأنهن قلال إحنا نفحصن. لا، ما تفحصنش، ما تفحص. إذا زبطت الخمسة خلص، انزبطت الستة خلص. إذا عينة واحدة من النص، عينة واحدة فقط، وعينتين من الطرف هذا وعينتين من الطرف هذا، اللي هي واحدة على الحفة وواحدة اللي بتتجاوزها. هذا هو اللي بدنا نشرحه. يعني أنا بعطيك الفكرة مقدما قبل ما ندخل. اثنين أو whatever. What are the steps؟ شو هم ال steps؟ طلع شو هم ال steps. في عندي شيء اسمه white box، black box. White box يعني internal، مكشوف. يعني لما قعدت احكي انا وياكم integer و long integer وبعمل له casting integer، هذا كود. هذا انو بده يعمله؟ ال test case مين بده يعملها؟ هاي ال developer مش ال tester. هاي بدها تروح عند ال tester تبقى جاهز ال test case. يعني اذا مسؤولية ال developer هون. وهياته قال لك من اولها، قال لك during early stages of testing a software engineer performs all tests. انت يعني اللي بيعمل development. What are the steps for conventional applications؟ شو يعني conventional؟ لما اقول conventional application يلا اي حدا خلصوني. ايش يعني conventional؟ By convention يعني traditional. Traditional، برافو عليك. العادي اللي هو يعني desktop application، خلينا نقول conventional application، ال applications اللي تنكتب بالسي بلس بلس واشياء مشان تحل مشاكل عادية. يعني مش ال web application، مش ال mobile application، ال conventional applications العاديات. في عندي in conventional applications software is tested from two points of view. واحد، internal program logic is exercised using white box test cases. Internal program logic, white box. Internal program logic يعني if statements while، دخلنا في الكود هون white box هون. انت مكشوف عليك، مكشوف، شايف شو في كود. الثاني، software requirements are exercised using black box test cases using design techniques. يعني black box يعني انت مخبى عنك الكود، تعرف شو الكود، انت بس تعرف شو باخذ input وشو بطلع out functions بس. اذا white box معناها الكود مكشوف، you can see underneath. هذول بيعملهم ال software developer في البداية. و black box يعني من حيث بس ال input وال output، dumb user ما بعرف في ال internal logic. Okay طيب، use cases، use cases، a use case او use cases يعني الاحتمالات، خلينا نقول use cases، لان الاحتمالات المختلفة اللي ممكن ال user يعملهن كلهن لازم يبقى عليهن test cases، صح؟ مش عندك use case number 1 دخل ال username وال password، عندك use case number 2 مثلا add a course، user case هيك هيك هيك، كلهن هدول بيبقى عليهم test cases. هلا هدول ال developer يعني مش هو اللي involved فيهم، هدول لازم مكتوبات في ال SQA plan as test cases ل ال logic، ال input وال output وال functions. Use cases assist in the design of test cases or tests to uncover errors at the software validation level. In every case, the intent is to find the maximum number of errors. What is the work product؟ شو النتيجة؟ نتيجة هذا العمل كلياته، عملنا test cases صح وعملنا internal و external. What is the work product؟ شو ال work product؟ A set of test cases designed to exercise internal logic, internal أو interfaces و component collaboration and external requirements. هدول بيكونوا موجودات في document 100%. شو مع شو كمان expected output، expected results. حلو؟ هلا انت بتقارن ال actual result لما تعمل ال test case with the expected result. اذا كان ماتش معناها pass، واذا كان مش ماتش معناها fail. صح؟ صح. وبنحط ال fail وين بنحطين؟ اللي صار failure وين بنحطهم؟ ال test cases اللي failed ايش نعمل فيهم؟ نحطهم في report ونوديهم لل developer يظبطهم. صح، بنحطهم ب report بسموه bug report او bug list او bug sheet. يعني هذول bug صرن، ما test case ما نجحتش، bug. وكل bug إلها رقم معين، تمام؟ بنحطين في document. ال document هاي قبل ما تروح لل developer، اسمع منيح، ال document هاي قبل ما تروح على ال developer the managers must review it. بالاول لازم ال managers يشوفوها. ليش؟ مشان يقرروا اني bug اهم من الثاني، اني bug اهم من الثاني. فبصير في عندي ال bugs برضو انواع، انواع، في منها severe يعني خطير، وفي منها لا مش severe، low priority. تمام؟ يعني مش critical. يعني مثلا اذا كان عندك انت حاطط button والكلام طالع برا ال button، مش خطير بس ugly، صح؟ يعني حاطط button مثلا continue وال continue هاي طالعه برا ال button، مش حلوة صح؟ بس بيشتغل، بيشتغل. هل هي high priority ولا low priority؟ باعتقادكم؟ Low priority. Low priority. وانا بقول low priority لانها هاي بس font، يعني بتروح انت بتصغر ال font اللي على ال button، خلص بتخلص القصة. Low priority، بأثرش على ال function ولا اي شيء، هاي low priority بس لازم تتزبط صح؟ لكن انا اروح اصرف وقتي اظبط هاي تبعت ال continue ولا يبقى عندي critical bug اروح اظبطها؟ مين اولى؟ ال critical. هذول القرارات بتاخذهن ال manager تبعك وال manager تبع ال QA. حلو؟ هلا هيك انا شرحت لك القصة كلها قبل ما نفوت على الشيء. How do I ensure that I've done it right؟ كيف اتاكد اني عملت الشغل صح؟ When you begin testing, change your point of view. يعني لما تبدا تفحص انت ك developer غير طاقيتك، يعني البس طاقية ال tester. اعتبر حالك انك انت مع العلم انها صعبة، ديروا بالكم ال developer لانه بيكون عارف ال internals وعارف وين بتخلص هاي وين بتبدا هاي، شو هذا ال logic وشو هذا ال variable، عارف كل شيء، فتلقائيا نفسيا بيروح بحط ال values اللي بتشتغل، مش ال values اللي بتشتغلش. لما يجرب اشتغل اشتغل. احنا بالنسبة لنا انه ال function يشتغل، مش شو اساوي مشان اذا واحد عمل هيك. This is how we develop software. This is how we are born. يعني لو بدك تعمل اي اشي في الدنيا انت هذا توجهك في الحياة. بدي اياه يشتغل، اعوج مطعوج، ازرق، احمر، اخضر، doesn't match، سلك طويل، سلك قصير، ما بدي اياه يشتغل، صح؟ بعدين نقعد نزين فيه. وهيك نفس الشيء ال developers. طيب، when you begin testing, change your point of view، يعني change your hat، غير طاقيتك، البس طاقية ال tester. Try hard to break the software, design test cases in a disciplined fashion, and review the test cases you do create for thoroughness. Thoroughness معناها انك تغطي كل الاحتمالات. Thorough معناها complete، معناها من الاول للاخر. In addition, you can evaluate test coverage and track error detection activities. تمام؟ بعدين بتقدر انت تقعد تحدد انه هاي غطيناها، هاي غطيناها، هاي ما غطيناهاش. هسه مشان تعمل هذا الكلام في techniques. مش احنا بنقول لكم هذا علم، العلم فيه له techniques. من هاي ال techniques اللي نتعلمها اليوم اللي من ضمنها basic path testing. يلا، فهذا ال discussion الاول بشرح لك كل شيء. هون بيسأل سؤال: should testing instill guilt? Is testing really destructive? The answer to these questions is no. يعني هل إذا أنت طلع عندك error معناها أنت بتفهمش؟ جاوبني، قول لا. هل إذا طلع عندك error أو failure أو test case failed بالكود اللي أنت كتبته، هل معنى ذلك أنك أنت بتفهمش؟ هل معنى ذلك أنك أنت بتعرفش تبرمج؟ هل معنى ذلك أنك أنت you should feel guilty إن أنا غلطت؟ لا. الجواب كل الناس بتغلط، كل المبرمجين بيغلطوا، كل البرامج صار فيها errors، وكل البرامج الحالية اللي بنستخدمها برضه فيها errors. عادي، هيك الدنيا. وصلت الفكرة؟ طيب، هلا بدنا نفوت في العلم عاد والتشريحات والقصص التعريفات اللي هي science يعني. بحكي لك the goal of testing is finding errors. A good test case is one that has a high probability of finding errors. هذا الحكي قريناه هلا قبل شوي بالازرق فوق. Therefore, you should design and implement a computer-based system or a product with testability in mind. يعني انت لما تكون تبني بال system لازم تكون in mind testability. فلما قلت لك انت لما تعمل برنامج ال factorial وصرت اقول لك طيب ما هو اذا دخل minus، انت هيك بتعمل testability in mind. يعني انت ماخذ في عين الاعتبار انه ال test center اول ما يروح ياخذ هذا البرنامج راح يدخل لك minus ويقول لك بيشتغلش. تمام؟ مين فهم شو قلت؟ Please raise your hand. واحد، اثنين. ثلاث، بس هاي نسبة ضئيلة جدا. أو إنكم مش سامعين مثلا، فاتحين وبصر شو بتساوي. بالعربي الأندري، لما أنت تبرمج بدك تكون ماخذ في عين الاعتبار إنه في حدا راح يفحص هذا ال software، وبالتالي بكفيش جنابك تعمل إنه ال software تبعك لما تدخل input صح بيشتغل. بكفيش. فلما تاخذ testability in mind، شو يعني testability؟ يعني هسه بتشوفوا هن عناصر ال testability، انه your function should adapt and adhere، يعني يلتزم او في كل معايير ال testability اللي هن operability، هين observability، controllability. طب شو يعني هذول الاشياء؟ أه؟ يعني هل انا ك software engineer لازم اكون عارفهم بالاول كلياتهم؟ الجواب yes without knowing their names. الجواب yes without knowing their names. يعني أنا لما سألتكم السؤال، لما سألتكم السؤال عن ال factorial بال test cases تبعاتنا أخذنا بعين الاعتبار كل هدول، بس ما حكيناش عن ال input مثلا، ما حكينا عن كيف بدك اياه يدخل ال input، كيف بدك تعرض له اياها على الشاشة، كيف بدك تطلع له ال output، هل هو على شاشة سوداء ولا GUI ولا، طب هل تكتب قبليه ولا بعديه ولا بس تحط له الرقم؟ يعني لسه في شغلات، مش بس انت function تبعك بده يشتغل، لا لسه في يلا. هذا في واحد حكى عن ال testability اسمه جيمس باك، حط ال definition التالي لل testability. okay، يعني شو يعني testability؟ يعني من اي نواحي افحص البرنامج؟ شو هن النواحي اللي لازم ينفحص من خلالهن البرنامج؟ حلو؟ احنا حكينا هلا واثناء الحكي عن ال factorial، وارجعوا عيدوا الكلام وراح تشوفوا انه we covered most of this، انه البرنامج نفسه لازم يكون مصمم designed at code level مشان ينفحص منيح. وهذا بيرجع لل definition اللي حكيناه بالاول عن ال quality، انه quality is built in، مبنية من البداية. نشوف شو يعني operability. Operability, the better it works, the more efficiently it can be tested. If a system is designed and implemented with quality in mind، هياها built in مش ما احنا بنقول، relatively few bugs will block the execution of tests, allowing the testing to progress without fits and starts. يعني إذا أنت ماخذ في عين الاعتبار هدول الأشياء اللي حكينا عنهم، أربع خمس شغلات، فحصنا ال zero، فحصنا السالب، فحصنا أعلى رقم، فحصنا اللي فوقه، فحصنا اللي تحته، أنت هيك you eliminated many many sources of errors. تمام؟ فقديش أنت بتتعب عليه في البداية، قديش احتماليات ال error بتقل. هاي واحد. اثنين، observability, what you see is what you test. يعني اللي انت شايفه قدامك هو اللي قاعد بصير عمليا بالكود. اذا بالتالي make your code modular, separate the input from the processing from the output, so that when something happens in the input نروح على ال part تبع ال input. فهيك بسهل عملية ال debugging. What you see is what you test. اللي انت شايفه قدامك اللي هو انت قاعد بتفحص فيه. فاذا انت في مرحلة ادخال ال input، اذا ال error صار في مرحلة ادخال ال input. اذا انت في مرحلة ال calculation، اذا ال error صار في مرحلة ال calculation. اذا انت في مرحلة ال output طلع ال output غلط، اذا انت في مرحلة ال output، ارجع ارجع. ثلاث، controllability. The better we can control the software, the more testing can be automated and optimized. Controllability يعني بدك تكون عندك قدرة انك تتحكم بال software من برا، بحيث انت تقدر تدخل له data و input كل مرة بنفس الطريقة وكل يوم بنفس الطريقة، واذا بدك عشرات المرات باليوم بصير. هذا بخلي ال software testing تبعك اسهل واحتمالية ال automation اكبر. يعني مثلا هلا لو انا وياكم بدنا نحط test cases للبرنامج ال factorial بنحط ال test case minus 1، بنحط ال test case تبعت ال zero، بنحط ال test case تبعت ال five، بنحط ال test case مثلا تبعت ال 15 تبعت ال 20. okay، هذا هو. هسا اذا بدك تشوف بالنسبة لل W بالنسبة لل 1.5 اللي هن ال real، بتحط لك كل واحدة test case بس. اذا انت كتبته ووديته على ال test center بهاي الحالة احتمالات ال error عندك قليله جدا جدا جدا، شو بده يخترع لك؟ صح؟ فهدول اذا الخمسة ستة test cases اذا انا كتبتهن automatically زي ما عملته على السيلينيوم، كتبتهن انا automatically جاهزات، لما نعيد نعمل regression testing، كل مرة بنعمل integration نعمل regression testing regression regression، بصير اني نعملهن automatically، وال automatically اسرع من ال human interaction. فبتصير عملية ال development وال builds اليومية اسرع. ليه؟ لانه ال testing is automated، ال automated machine بتطلع لي ال errors او ال failures الجداد و automatically بتسجلن على ال bug sheet. حلو. وفي softwares زي هدول اللي هن زي ال Bugzilla وزي شو اسمه الثاني نسيت، اللي بيستخدموه من الشركات اللي موجودة. طيب decomposability، decompose معناها يفكك، تفكيك. okay، شو يعني decomposability؟ يعني isolating modules. هلا ال decomposability بتسهل ال testability، اذا كان عندك modules كثير احسن، لانك انت بتضلك تحصر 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 لتعرف اني module اللي فيها ال error بتصلحه وخلص. Decomposability. By controlling the scope of testing, we can more quickly isolate problems, isolate هي, and perform smarter retesting. The software system is built from independent modules هي that can be tested independently. Simplicity. The less there is to test, the more quickly we can test it. يعني صغر ال components قد ما تقدر. كويس؟ يعني اذا برنامج ال factorial اذا an atomic unit، يعني atomic بتقدرش تصغرها اكثر من هيك ولا بتقدر؟ برنامج ال factorial او ال function اللي بتطلع لك ال factorial is an atomic module، يعني بتقدرش تصغرها اكثر من هيك. خلص هاي هي ال module، صح؟ يعني بقدر احط كمان function call جوا ال factorial؟ الجواب لا. خلاص بديش اشرح بزيادة على هذا الموضوع. Stability. The fewer the changes, the fewer the disruptions to testing. يعني ما تخليش ال software يتغير كثير، ما توديش شيء على الفحص ممكن يتغير. خلص ال requirements وخلص الشغل، بعدين قول هسه هذا جاهز انه يروح لل testing. مش وانت بتشتغل فيه وبتغير فيه تروح توديه لل testing، تزيد عدد ال bugs for nothing. The fewer the changes, the fewer the disruptions to testing. Changes to the software are infrequent, controlled when they occur, when they do occur, and do not invalidate existing tests. The software recovers well from failures. يعني انت عندك software changes لازم تكون قليلة جدا جدا، ولما يصيرن على طول يتعالجن control. تمام؟ وبنفس الوقت بصيرش ياثرن على ال tests القديمات. يعني بدك تعمل test cases جداد للاضافات اللي عملتها. اخيرا understandability. Understandability يعني هاي هي اللي بتخلي اي واحد ولد صغير او اختيار يستخدم ال software. The more information we have, the smarter we will test. The architectural design and the dependencies between internal و external و shared components are well understood. العلاقات ما بين ال logic الداخلي وال modules مع بعض اللي هي ال tree structure اللي شفناه لما عملنا top down و bottom up، لازم العلاقات تكون واضحة. كل ما كانت واضحة، تمام، كل ما كان مفهوم اكثر ال software. مش بس إلك، لل user. Technical documentation is instantly accessible, well organized, specific and detailed and accurate. Changes to the design are communicated to the testers. يعني أي تغيير بنعمل لازم يكون مكتوب. شو يعني مكتوب؟ يعني documentation. هلا هاي الشغلة أنا بأكد لكم شباب وصبايا، اسمعوني منيح، هاي الشغلة شغلة ال documentation، بجوز للمرة الثانية بحكي هذا الكلام. في بلدنا they don't give it much attention، بنتبهوا لهاش، بعطوهاش حقها. واذا انطلب منهم manual بعد ما يخلصوا شغل بروحوا بيعملوا manual، بطرزوها طرز وبزتوا لهم اياها. مش هيك الدنيا. ال documentation must go hand in hand. متاخر شوي عن ال software development صحيح، بس مش للاخر للاخر تقعد تعمل documentation. طيب ما هو افرض بدك تعمل help، انت كيف ان شاء الله بدك تعمل help لكل الصفحات في الاخر؟ بزبط؟ بزبطش، ما بزبط. كل صفحة وال help تبعها معها لازم ينبنى. عندنا هون بيعملوش بالمرة هذا الشغل، لانه باخذ وقت زيادة و they don't do it. وتحديتكم انا، روح على ال portal، روح على موقع الجامعة، روح على وين ما بدك تروح، اكبس help، ما بفيدكش بشيء، بفيدكش بشيء. تمام؟ فال understandability كثير مهمة، لكن عندنا في شغلتين في ال understandability، العرب او احنا بالذات، او الشركات اللي انا شفتن هون، او الشركات اللي اشتغلوا لنا، ما بيعملون، اللي هي ال document النهائية كيف تستخدم ال software وال help. Nothing، ولا شيء. نكمل المرة الجاية من هون عند test characteristics اللي هن هلا بلشنا عاد هون. هون انا وياكم ممكن نكون software developers وبنعرف في ال testing او بنحضر لل testing. هون تمام، بدنا نفهم ال test developers وال testers كيف نعمل test case كويسة. يعني هاي هي اللي قلت لكم عنها، a good test case is not redundant. يعني ما بتعمليش test case للخمسة و test case للسته و test case للسبعه وللثمانيه انت بتضيع وقتي ووقت الشركة وبتزيد اعداد وبتزيد bug، ما يعني مش معقول. طب كيف انا بدي اعرف شو هن الممثلات الحقيقيات لل test cases؟ هذا بده فن وبده علم، وبدك تكون عارف كيف مرتب ال software. شو يعني كيف مرتب؟ يعني ال integration design تبعه، top down bottom up، اني لقطة مع اني، مين متاثر في مين، اي module متاثر في اي module. ال modules صغار atomic، يعني حقيقي انه يعني ابسط ما يكون، مبنيات على بعض صح. مش الكود تبعي 2000 سطر وكود بحبش، بزبطش هيك. نكمل المرة الجاية، يعطيكم العافية. في حدا عنده سؤال قبل ما نروح؟